هنا لي في كيما راكم تشوفوا حبيت نبارطاجي معكم نيو لوك ولا بريباراتيف تاع لا شومبر تاعي كيما كنت بارطاجيت معكم لو صالون نيتواياج تاع لو صالون سكيفي اليوم رايحه نبارطاجي معكم فوالا لو نيتواياج. انا بون قلت لو نيتواياج انا قاع نديرو نيتواياج قاع نعرفوا نديرو نيتواياج، قلت نروح ديريكتومون نروح لهم للمفيد. رايحه ندير لكم جوله في الشومبره تاعي اللي حضرتها للعيد ان شاء الله كما درت للصالون وبارطاجيته معكم. فوالا نبدا لكم ديريكتومون من واش درت جديد. الوغ نروحوا لهاد لي ديسوندلي اللي جبتهم جدد كما راكم تشوفوا كاليتي شابه. سي تورك، شوفوا كيفاش امبريمي لا مارك سوندوس كاربت كما راكم تشوفوا سوندوس كاربت سي تورك. هادو ما يجوا زوج، انا هما نورمالمون ثلاثه مي انا جي اشتي دو يديروا 3000 دينار كما راكم تشوفوا. شوفوا انتي ديرابون انتي تاش وجايين في لو غري كما لو كوفرولي تاعي واش درت لو تام اون غري في لا شومبر تاعي. فوالا كيما قلت لكم هادوما دو سوندوس كاربت سي تورك، هادوما يديروا 3000 مي انايا جي سوبريمي لو تروازيام يتسمى الكبير، دونك انا جي بريفيري ندي هاد لي دو برك، سينو مع لو تروازيام يطيح لكم بريسك واحد 6000 دينار هكذاك، مي انايا قلت لكم جي بريفيري ندي هاد لي دو برك. شوفوا شحال شباب، لا كولور تاعو بزاف شابه و اتيرونت. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا بزاف شباب. دونك هدايا كيما قلت لكم 3000 دينار من باب الزوار. نروحوا لهنايا. هنا جي ريان شونجي ابار جي شونجي هنايا لي فاز هذوما. دونك جي اشتي تاني هادوما. حبيت في الكري كلير مي ما لقيتش، دونك جبت ديريكتومون كيما راكم تشوفوا هنايا في لو كري هذا فونسي، مي سا نوباش جا بزاف شباب كيما راكم تشوفوا جا هايل. وهنايا جي مي نخلي هاد بون بدلت هذاك لي باج لي فاز الباج اللي كانوا ديجا خبيتهم، دونك جي غاردي لو بوكي هنايا وعاود جبت هادوما التوعي اللي بزاف شابين سورتو كي فيهم لو تام اون دوري واش عندي انايا في لا شومبر اللي راني مكاسيتها بالدوري. فوالا جي غاردي هاد لي بول شانيل. فوالا هادوما جو لي غاردي توجور. لو ديستريبيوتور تاع لو بارفان تاعي راهو ديجا معمر، جي غاردي راهو يطلق واحد الريحه سوبر اكسترا في لا شومبر تاع لي زويل ايسانسيال ايسنشال اويل. فوالا تاع جاسمان كيما راكم تشوفوا. فوالا لو بوكي دو فلور تاعي هذا غارديتو. لو كا تاعي هنايا كيما راكم تشوفوا هنايا. نروحوا لهنايا هاد ليلاد اللي حطيتهم زادوا ان شارم هايل لا شومبر تاعي اون جينيرال كيما راكم تشوفوا هنايا جاو بزاف شابين. فوالا هادوما سي دي لاد يزيدوا يتنقصوا عندهم كيما راكم تشوفوا هنايا من تحكموا فيهم. فوالا لو باور اوف اون من تنقصوا لا لوميير ومن تزيدوا لها يمشي هنايا بالالكتريسيتي كيما راكم تشوفوا. هايلين تقدروا ديروهم الكوافاس تاعكم، تقدروا ديروهم هنايا باش تشعلوا كيما حبيتوا وين تحبوا ديروهم. فوالا هادوما يلفون نورمالمون 3000 واحد 3200 3500. كنت انا كانوا عندي ديجا شريتهم صافي لونطون، هذا وين استعملتهم كيما راكم تشوفوا هنايا. لي دو كوسان تاع لاغيير هنايا عاودت رجعت التوعي القدم اللي جاوني مع اللي جايين اون فودان كيما راكم تشوفوا، اللي جاوني مع لو لي تاعي الكابيتوني هدايا. لو كوفرولي تاعي هذا البربوري كيما راكم تشوفوا اللي جاي هنايا يجي 5 بياس كيما راكم تشوفوا هنايا. فيه لي دو كوسان وفيه لو كوفر ماتلا وفيه هدايا لو كوفرولي كنت ديجا بارطاجيته معاكم باردون. تما هنايا هنا سي ان كاشكوات هدايا لو كوفر ماتلا. فوالا انا راني دايرته هكا ديريكتومون وفيه لو بلات تاعو هذا اون بربوري اللي جاي بزاف كيوت. انا سي بور سا ما حطيتش هنايا 3 ديسوندلي باش يبان لي هذاك لو شارم تاع البلاد. هذا ديجا كنت بارطاجيته معكم البنات، هذا كان بروموسيون 1 مليون واقيلا واحد المليون كنت شريته بريسك هكذاك في الدخله تاع الشتا جو كروا ديجا. لا فيديو راني حطيتها في لاشين تاعي. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا جا بزاف شباب. انايا كوم هنايا كاين ان بو دو باج، انا جي كاسي مع هذوك لي 3 كوسان تاعي تاع الصالون جبتهم كيما راكم تشوفوا هنايا.
حطيتهم هكذايا دون فاصون عشوائيه نورمال كيما تحبوا الديكوري ولا شومبر تاعكم. هنايا لهيكا مسحت لي كادر تاوعي، مسحتهم كامل باش ما ننساهمش. فوالا هاي ليك لا شومبر توجور هادية حاضرة. هاوليك لو دوزيام قلت لكم اون كاليتي تري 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 كلاس و تري اوريجينال دو سوندس كاربت ترك. فوالا شوفوا البلات كيفاش درتو، و لو بلات تحبوا ديروه كيما حبيتو، لا فاصون اللي حبيتوها ديروه فوق لو لي تاعكم دون فاصون اكوتي، تحطوه في الوسط، تحطوه من هاد الكوتي، تفرشوا به كامل لو لي تاعكم، وتعاودوا جوغ تقلبوه ولا ديروا جوغ كيما يقولوا نو هكذا باش يبان لو كوفرولي تاعكم الكري كيما حبيتو ديروا له. انا اشاك فوا جوغ نديرلو كيما نحب، يعني لا فاصون اللي حبيتها نحبها كنخليه مطلوق هكذايا في القاعه كيما راكم تشوفوا. وهنايا لا طابل تاعي ماجيك ما نستغناش عليها، راني حطيتها هنا، حطيت فوقها هاد الفاز هدايا ديستريبيوتور كيما راكم تشوفوا هنايا، هذا جبته من لا صال دو با، هاد لو ديستريبيوتور تاع لو بارفان اللي فيه هاد لي تيج يخرجوا الريحه تاعو راهي هنايا درت هاد شي با واش يقولوا هاد الطاجين هذا اندوري باش يجي مع لو تام، حطيت فيه شويه شوكولا. هنا ما نستغناش توجور على لو شوب تاعي شانيل اللي جاي اون بوا مع لا طابل، وفيه لو دوري هذاك اللي يتوالم مع سكو جي اندوري في لا شومبر تاعي كيما راكم تشوفوا هنايا. فوالا نروحوا هاد لو كوتي هنايا كيما راكم تشوفوا جيتو غاردي. فوالا حطيت هذوك لي لامب ليد لحقوا لي حتى لهنا، الوغ جي بريفيري نحطهم هنايا كوم ديكوراسيون او ميم طون يضويو هايلين. فوالا البنات لا ماتيير نوار تري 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 ترو ديليكات في المسيح، انت تضلي تمسحي وتجري موراها اون ديري با مسحتي. اشاك فوا انا ندوز بيدي ندوز بشيفون ويا ربي كيما راكم تشوفوا هنايا. وهنايا لو ام تاعي فوالا لا كوافيس تاعي ما بدلت فيها والو. لاشاس تاعي حطيت هنايا هاد لي دو شانديل ولا لي دو فانوس اللي جبتهم من الصالون. نجو لهنا للحب هاد لو ريدو هذا كيما راكم تشوفوه فيه بزاف هايل. هدايا جديد، هدايا الفي 14000 يجي هكذايا 1,400,000 هكذا يجي كيما راكم تشوفوا. لي بانو يجوا هكا اون غري جاوني سوا مع لو كوفولي جايين اون فودان بزاف شابه لا ماتيير ولا كاليتي. يجوا هكا كيما راكم تشوفوا زوج، يجوا دو بانو فيهم 1,5 متر والوسطاني هنايا لو ريدو. فوالا كيما راكم تشوفوا فيه بزاف شباب اون ديري اون روب برانسيز اون روب بلونش مع هذاك لي ديتاي اللي فيه هنايا كيما راكم تشوفوا لي فلور هذوك اللي خارجين ميلونج اونتر الغري و البلون جاو بزاف شابين. مام لتحت كي يهبط بزاف كلاس. هدايا فيه 3 مترات باش يجي هكذايا كيما يقولوا فخواسي ومستف. الله فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا جاني بزاف شباب وراني فرحانه بزاف به كيفاش جاني في لا شومبر. انا سانسيرمون كان عندي لو كوفولي قلت هذا اللي نفرشو في العيد، هذاك لو غير اللي دوكا شفتوه، مي قلت يخصني لو ريدو يخصوني لي ديسوند لي، دونك قلت لازم كي نحطو على قانيه ولا ما يشقاش كامل كيما راكم تشوفوا. الوغ كيما يقولوا عضيت على شواربي وجبت له لو ريدو تاعو كيما راكم تشوفوا خرج ولا اروع. هذيك لا كولور تاع الكري تمد اونتر الكري البلو كلير. واش نقول لكم عجب في الزين سورتو انا اللي عجبني لو ريدو الدخلاني. كنت تشوفوا على الحقيقه يعني لا فيديو ولا تليفون يظلم الحاجه فريمون قد ما يكون تليفون فور وكلاس وماركه يظلم لا فوتو ويظلم الحاجه اللي تكونوا تصوروا فيها. سينو في لا رياليتي بزاف شباب سورتو لي بانو هنايا لا ماتيغ تاعهم بزاف طوب مخدومين هايلين. هادو راهم عند واحد في
باب الزوار. دوماج ما شديتش النيميرو تاعو، سينو نخليه لكم بلا دريس بالنيميرو التليفون باسم الحانوت. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا بزاف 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 شباب. هذا هو رد على لا شومبر، زادها ان شارم انكرويابل كيما راكم تشوفوا هنايا. دونك هذه هي كيما يقولوا التحضيرات تاعي لاستقبال العيد ان شاء الله، حتى نختموا بالتحضير ليا انا تحضير روحي للعيد. راح نتقاسموا معكم بيان سور كيما راكم تشوفوا. هذه هي وهذا هو اللوك الاخير. ما كنتش بارطاجيت معكم الديتاي تاع لو نيتواياج لاسبيراسيون اي تو، دونك كامل تعرفوها ومالفينها معايا. دونك هنا قلت ديريكتومون نيتوايي اليز وندير شغلي اليز، ومن بعد نروح نبارطاجي معاهم لو نيسيسير. نوري لهم كما يقولوا الزبده تاع الخدمه، نوريها لهم ونبارطاجي معاهم واش لازم يتبارطاجا. دونك كيما راكم تشوفوا جيسبر يكون عجبكم هاد اللوك وهاد لا كولور لي فريمون انا بور موا كاع لي كولور ملكيين، مي هادي سبيسيالمون هايله. جوغ الاستقبال الربيع تاني سي اون كولور كي دون البرانتون اي تو. فوالا كيما راكم تشوفوا جيسبر تكون عجبتكم لا شومبر تاعي بالحله جديده اللي راح تستقبل بها العيد وتستقبل بها الربيع وتستقبل بها كلش. نقول لكم نتلاقاو دون اون نوفيل فيديو. ما تنساونيش بلي جام، ما تنساونيش بلي زابونمون، ما تنساوش تدخلوا حباباتكم معارفكم يكبروا معنا لاشين بفضل الله وبفضلكم حبوباتي. نتمنى نشوفكم على خير في فيديو جايه. نقول لكم تهلاو في رواحتكم وصحه فطوركم وسوايي توجور بال، وتهلاو في رواحتكم، تهلاو في دويراتكم، وما تنساوش دايما الذكر والقرآن، وتشدوا في ربي هو اللي كلش، هو الرزاق ويرزقكم من حيث لا تعلمون. نقول لكم بقاو على خير خياتي، تهلاو في رواحتكم، باي باي.